أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم وحلقة جديدة من عالم التأمينات. ويسعدنا أن يكون معنا اليوم أستاذ محمد الصياد، رئيس الإدارة المركزية للخدمات التأمينية. حضرتك تشوف معنا أول شكوى وصلت من المواطن أمين محمد عيسى محمود يطلب فيها زيادة قيمة معاشه. بسم الله الرحمن الرحيم. برضو الملاحظة زي ما حضرتك قلت، هي دايما المشكلة مرتبطة ب قيمة المعاش. بيقولوا عندي 63 سنة والمعاش حاليا 54 جنيه، وطبعا بيشرح بقى الظروف وعنده أولاد في مدارس والى آخره. وقبل ما أخرج معاش كان مرتبي 187 جنيه ونص، وبعد خروج المعاش 54 جنيه. طبعا يعني ده الملخص بتاع الشكوى. ويعني بيقول ال 54 جنيه بيتصرفوا ازاي، وايجار ايه وميه ايه والى اخره. يعني هو طبعا ملخص الرد على هذا الموضوع انه بنشوف بالنسبه للاخ صاحب هذه الرساله، الاخ امين محمد عيسى، بنشوف مده اشتراكه قد ايه. يعني لو جيت حضرتك كده 4 8 3 7 6، هو بتاع القانون 79 لسنه 75 وكان بيعمل في القطاع الخاص. هو ده الاسم، ده رقم مش مظبوط، ده رقم التأميني 1104-8-316 أمين محمد عيسى. حضرتك لاحظوا ان تاريخ بداية العمل بتاعه سنة 84 وبلغ سنة التقاعد سنة 94، هو تاريخ ميلاد 34. 10 سنين مدة الخدمة. يعني عايز اقول ان هو بدأ التأمين وعنده 50 سنة. النهارده بيشتكي ان المعاش بتاعه صغير. طب انا عايز اقول له ان المعاش بيحدد على اساس اجرك قد ايه ومده اشتراكك قد ايه، لان كل ما طالت مده الاشتراك كل ما يكون معاش احسن. وعشان اخد معاش كامل، يعني اخد 80% من اجري، لازم يكون ليا اشتراك 36 سنه. فزي ما حضرتك شايف ان مده الاشتراك كلها اللي اشتغلها 10 سنين. فطبعا المعاش لما بيتحسب على اساس 10 سنين. فهو كان فين لحد ما وصل 50 سنه؟ يعني ابتدى التامين وعنده 50 سنه. طب الفتره السابقه كان فين؟ واحنا عارفين ان نظام التامين الاجتماعي من سنه 56 في قانون التامين الاجتماعي، وبالتالي يبقى المعاش صغير لانه مده الاشتراك بتاعته صغيره، وبالتالي قيمه المعاش هتتناسب مع هذا ال الاجر. الحاجه الثانيه اللي بتاثر في حساب المعاش غير مده الاشتراك متوسط الاجر. فالحاله بتاعتنا هنا عنده متوسط اجر اساس 84 جنيه ومتوسط اجر متغير 20 جنيه. مده الاجر الاساسي 10 سنين و7 شهور، مده المتغير 6 سنين و7 شهور. بناء على هذه البيانات، مده الاشتراك الاساسي ومتوسط الاجر الاساسي ومده شكل متغير متوسط اجر متغير، طلع المعاش الاساسي 19 جنيه فقط، والمتغير 2 جنيه 97 قرش. هذا المعاش الاساسي زاد النهارده ب 34 جنيه، اصبح 53 جنيه، بتتحمل بهذه القيمه كلها الخزانه العامه. فخلاصه الموضوع اللي انا عاوز ارد بيه على الاخ امين، ان تحديد قيمه المعاش اللي انت بتصرفه النهارده ده اتحدد على اساس مده اشتراكك اللي هي مده قصيره حوالي 10 سنين، وفي نهايه قبل ما توصل 60 سنه، وكان عندك مده طويله قبل كده ما اشتركتش فيها. الحاجه الثانيه، ما بتتكلمش على اجرك ساعه ما انت سبت الشغل. لما في الاجر الاساسي بيتم حساب المعاش على متوسط الاجر الشهري خلال السنتين الاخيرتين. بالنسبه للاجر المتغير بتحسب المعاش على متوسط الاجر الشهري خلال كامل مده الاشتراك في هذا الاجر، باعتبار من 1/4/84 او من تاريخ بدايه الاشتراك اذا كان تاليا لهذا التاريخ. اذا تحديد قيمه المعاش بيتحدد على عناصر معينه تحدد على اساسها قيمه هذا المعاش، متوسط اجر ومده اشتراك. فلو كنت انت مشترك على اجر كبير كان هيبقى المعاش احسن، لو كان مده اشتراكك اطول كان يبقى المعاش احسن. علشان كده بنبين من خلال هذه الرساله اهميه ان المؤمن عليه لابد ان يشترك عن كامل مده الاشتراك في التامين، يعني كل مده عمل يشترك فيها في التامين، مضافا الى ذلك ان يشترك على الاجر الحقيقي حتى يضمن في النهايه ان المعاش اللي يحصل عليه يكون معاش مناسب له ولاسرته من بعده، وحتى لا تتكرر مثل هذه الحالات اللي احنا بنشوفها ونقعد نقول انا بدفع ايجار كام وميه كام ونور كام. بنقول له ما انت من الاول لم تراعي ذلك ولم تهتم بحالتك ولم تهتم بنفسك، وبالتالي دي النتيجه اللي احنا وصلنا لها، انك ضيعت مده خدمتك لم تشترك فيها في التامينات الا عن 10 سنين، وكنت مشترك عن اجر صغير ادينا لك معاش على اساسه اكثر من هذا، ان الخزانه بتدفع لك يمكن يجي نص المعاش الخزانه بتتحمله لك النهارده. فده في الحقيقه في النهايه مشكله. طيب هنيجي نقول طيب افرض واحد فاته ان هو كان يشترك، الباب برضه مفتوح ان هو يصلح هذا الموقف بشراء المده. يعني في مثل هذه الحاله اللي هو ابتدى التامين متاخر ده، كان ممكن يعني يصلح الموقف بانه يشتري مده قبل ما يطلع معاش. هذه المده هتحسب في المعاش كمده الاشتراك بالظبط، وبيشتريها بالتقسيط كمان.
فعاوز اقول برضو لاخواننا المؤمن عليهم، اللي هو حاسس ان مده التامين بتاعته مده قصيره، انه هو ممكن يصلح هذا الموقف بانه يشتري مده، وشراء المده بتكون على اساس اجره الاساسي في تاريخ الشراء، وبيتم تقسيطها حتى سن ال60. يبقى كل ما اشتري مده بدري كل ما هيكون احسن، لانه في 3 عوامل مهمه لها تاثير في هذا الجانب. العامل الاول انه بيكون اجره لسه صغير فتبقى تكلفه صغيره. الحاجه الثانيه معامل السن بتاعه اللي بتحصل على اساس التكلفه بيكون سنه صغير فالمعامل بيكون صغير. الحاجه الثالثه ان مده التقسيط بتكون كبيره وبالتالي بتبقى قيمه القسط قليله. يبقى مره ثانيه اللي فات انه يشترك في نظام التامين الاجتماعي منذ البدايه يلحق نفسه ويقدر يشتري مده في نظام التامين الاجتماعي. اثبت ان هو في الفتره اللي قبل 50 سنه كان بيشتغل بس ما كانش عليه تامين، فهل نقدر نخصم جزء من معاشه بحيث ان احنا نسدد اشتراكات تامين ونكبر المده بتاعته؟ النهارده حضرتك عشان اقول اشتري مده بعد ما بلغت السن كلام غير جائز قانونا، لان وفقا للقانون لابد ان يكون شراء المده قبل انتهاء الخدمه ويبدا في سداد الاقساط قبل انتهاء الخدمه، وبالتالي في هذه الحاله الحقيقه ما قدمناش حل ليها، لانه يعني هو فوت على نفسه هذه الفرصه قبل انتهاء خدمته.